بعد ما نخلص من هون بدنا نطلع نصور فيديو في رام الله لشاب جديد رح يعجبكم، بديش احكي اسمه هلا لنخلص الفيديو. بس. هلو، اليوم عم نصور مع الاستاذ وسيم، كارولينا، منير. منير طبعا نصور فيديو كليب، ساعدونا ايش اسوي؟ واحد، هاي عم نصور فيديو شغال، اكشن، الفيديو عليك. واحد اثنين، okay هلا اطفوا الضوء اورجيكم الفرقيه. واحد اثنين. واحد اثنين، خلي عينك على الكاميرا، اصفن، خليك. cut. مش قادر. ايش غلط على الطريق؟ غني. طب انت الان. واحد اثنين ثلاثة. ارفعوا الضوء عليه اكثر. يا حبيبي لو ما حكيتك ما بعرف. بدك تصور؟ يلا حط play. هدي من الاول، يلا. معقولي منك سامع في دمع صوتها طالع، وقفت عم بتناديك، عم تندهك خليك، احكيلي إذا مش راجع حتى ما انطر فيك. معقولي منك سامع في دمع صوتها طالع، وقفت عم بتناديك، عم تندهك خليك، احكيلي إذا مش راجع حتى ما انطر فيك. مرت سنة وأنا يا حبيبي بمكاني، وكأنه اليوم بعدك عن عيني بكاني، وكأنه اليوم بعدك عن عيني.